السلام عليكم. محلات ومفروشات سيد هاني، عندهم عروض وتنزيلات داخل الفرعين. العنوان: بلديات شارع المرور، بالفرع الثاني بنوك شارع الطاقة مقابل علوة الزوين. فاتحين من الساعة 8 الصبح إلى 1 بالليل. مستلزمات، اهم شيء المستلزمات، العطور، المعطرات، الشامبو، الغسول، المرطب، كل شيء تحتاجينه داخل. اخذ لي سله منه، اخذ لي سله من هذا السلات، اخذ لي سله وتسوق لي. والله ايش قد مكلف الاسعار؟ 5000، ها؟ ايش قد؟ 2 ب 5000. 2 ب 5000، يعني تاخذ شامبو، بلسم. كل الشامبوات. كل النوعيات، كل الشولدر. الشامبوات. وال شو اسمه هذا؟ احكي لي شلح. اليوم شلح. ترى كل والنوعيات، شنو النوعيات؟ عائلي. كلير. كلير، فتكه. ترسمي. ترسمي. كل النوعيات. ثلاثه، ها، 2 ب 5000. 2 ب 5000، 3000، 2 ب 5. من 3000، 4000. بيش؟ ب ب 1000 ونص، حلو. تمام. حلو. عطر ابو 4000 ب 1000 ونص. شلون؟ ركسونه ب 1000 دينار. عمي جات شاق انت. بس ما ابو علي، ابو علي ب 1000 دينار صبر. إيه. كل مستلزمات اخذ مكياجات، اخذ حمر، اخذ ما شنو. المكياج كله على بألف؟ 1000. ب1000 دينار؟ كله على 1000، ما عندنا ب 1000 ونص، كله على 1000. جيد. انت كله على 1000. السلة انت ترسل كله 10000 على ما 1000. وصلت. كله على 1000. بو عمي. القلم إيه. ب 500 دينار. قلم 500 قلم دينار. واحد ب 500 دينار. حلو. تمام. حلو. بعد العطور. العطور نسائية ورجاليه. حجي 3000، 2 ب 5000، ابو ال 7000 و 8000 يمنا ب 3000، 2 ب 5000. السبلاش مال شعر ب إيه. 3000، 2 ب 5000، او افضل سبلاش حاليا موجود داخل ال cosmetic. زين. حجي، ها، جوز الهند وفرنا لكم. معالج الشعر الاصلي. معالج الاصلي. مغذي ومسرح وملمع ومصفي ومطول للشعر. 6000 دينار، انطقه شركة نص. يارا. انطقه من النص. يعني بيش؟ ب 3000. هذا جليكان، هذا جليكان ب 3000، ماكو هيك. اللوكس، غسول الجسم، ثلاث نوعيات. غسولات، شوفني. ثلاث نوعيات. زين. ثلاث نوعيات. اللوكس. على 1000 ونص. حلو. تمام. حلو، غسول الجسم 1000 ونص. الاسعار كلش مناسبة الصابون، وكلش شو رخيص. على الصابون؟ شو صابون؟ احمد بقى قاعد اقول لك الاسعار كلش مناسبه، على 1000، كله على 1000 ما عدا الدور ب 1000 ونص. تمام. هذا شنو هذا؟ حتى تصيرون هذا بالصورة. شنو هذا، مقشر؟ جبنا لكم مقشر نوعية كلش راقيه. كافة نوعيات بيش هذا؟ موجودة، المقشر 5000. إيه. سويناه 2 ب 5000. حلو، وهذا بصفة شنو هذا؟ ب 3000. ب 3000 دينار، مال العلبة ايش كبرها؟ هذا ابو 7000. مقشر مال وجه. هذا بيش؟ هذا ب 4000. ب 4000 هذا دينار. هذا ابو ال 2000. وهذا بال 2000 يصير اصغر من يمي، أصغر حجم من مالته يمي. اصغر، حلو. غسول، كل شيء تحتاجينه داخل ال cosmetic، غسول، مرطب، العطور، عطور جو على 1000 ونص. معطرات. معطرات. هذا اليار العالمي عم معطر جو. على 1000 ونص. وهاي العروض شنو داخل فرعين؟ داخل فرع البنوك فرع البنوك وفرع البلديات، وفرع قسم البلديات. ال cosmetic، بكل فرع عندنا قسم ال cosmetic. شرط شو يسمونه؟ قول وياي وياي. والله شلون تشتغل انت؟ انا اشتغل هيك. اثنين اثنين، وينك هيك؟ وينك حجي؟ كل شيء متوفر داخل قسم داخل كل ال cosmetic. شيء متوفر. العطور طبعا الماركات هم موجودة. ان شاء الله هذا كل الماركات. الماركة كلوريس كل نصورها العطور. تصوير واحد. كلها موجودة. كل شيء موجود. اي نعم، وهاي مالتها ماكو، هذا ايش قد هذا 50 مول؟ تعال هنا، تعال هنا. زين. موجود عندك شنو هو؟ شسوار. الشسوار ب 3، 2 ب 5000. ب 3000، 2 ب 5. وعندك شسوار شسوار ب 4000 دينار. 7000، ب 4000. ب 4000 موجود داخل قسم ال cosmetic. جوارب نسائي ب 500 دينار، بس بعد الترتيب والجمال عمي، بعد الترتيب بعد الجمال. القطعة ب 500 دينار. عمي والله بلاش، الاسعار تفلشت. تحتاجينه داخل ال cosmetic. تفلشت الاسعار داخل محلات سيد هاني بالفرعين، فرع البنوك وفرع البلديات. موقعنا هذا مكاننا. مكان كل محل بقسم خاص بال cosmetic، فرع البنوك وفرع البلديات، ومتواجدين بالمحل من الساعة 8 الصبح للوحدة بالليل. لحد الساعة 1 بالليل. نعزل ويا المحل ونفتح ويا المحل. نفس الشيء، تدخل القاعة مالت المفروشات، على يدك اليمين تلقى قسم ال cosmetic، محلات سيد هاني، قطعه كبيرة مكتوبه، وتشوف هذا الجمال والدلال كله. تحياتنا لكم. في امان. في أمان الله.